يا أبا سعد يرشدونا إلى الطريق رحمكم الله. آتنا مدينة نردها وجل كرام بحق هدام لنا بحق فاطمة الزهراء بحق علي الأكبر بحق علي الأصغر بحق أبي الفضل العباس عليه السلام. يا رب الحجة بحق الحجة اشفي صدر الحجة بظهور الحجة. يا رب الحسين بحق الحسين اشفي صدر الحسين بظهور الحجة. اللهم عجل بلية الفرات. اللهم صل على محمد وعلى محمد. نعرہ تکبیر. اللہ